ادم، قلت لي توحشت ادم. ادم غير كورة ومدرسة و challenge كيجي عندي، خصني نعملو هاد prank، وبابا عماد وماما خلود. دابا قول لهم شي حاجة مزيونه. شوف قاعدة الضفرين. قول لهم شي حاجة مزيونه، يلا. الله يسهل عليكم، انا كنبغيكم كاملين. كاملين. انا انت لا والاب. المهم حنا جبرتونا تشهيت، انا بالضبط تشهيت كروستي مقطعه من جنابي، عرفتو الروز ديالهم والدجاج ديالهم و les pâtes ديالهم، غنمشيو ناكلوهم. عرفنا شي واش ناكلوهم تما على حسب الدنيا تبارك الله كتكون عامرة، ولا غنهزوها ونمشيو ناكلو في مرقاله، الجو مزيون هاد العشيه. ايوا صافي، اليوم غندوز معكم وقيت مزيون هيدا في ستوريات، توحشتوني وانا توحشتكم، نتعاودوا شوية واش. ايوا المهم نمشي نعمر الكريشه، عملت فيهم خير، قلت لهم عرفتوا شنو كاين، انا تشهيت. قال لي لا ما عنديش من الراس ديالي السكر. قال لي لا ما عنديش. شو كيشكم عماد؟ باش تلعب play. لا بريزي. دابا خاي كيتعدى عليه، كتعدى عليها موعد. كان فيا النعاس انا ضربت. وبقى كيصدع. انا ضربت واش ضربت واحد القرعة خاوية ونعس. لا لا. قول لهم الحقيقه، يعرفوا حبيبو على حقيقته شنو كيعمل لك. هو بريزي وقال لي لا ما عنديش وضرني الراس، نقرب عنده ضرني الراس. معاد عيقتي يا معاد، عيقتي عيقتي يا معاد، عيقتي. عرفتي شنو كاين؟ تسنى ترد له الصرف، ملي تكون خارج غدا من المدرسة هو ناعس، نزل عليه بقرعه سيب وهرب عليه من شي قرعه المدرسة. وهرب. شوف حال المدرسه. عرفت والله دخلتي الدار. أودي.